إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. وقال نبي رسول الله يحمل المال جلوسنا على تحت الكساء من بلد الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بمكة نبيا واصطفاني برسالة نبيا ما ذكر خبرنا على فيما في الأرض وفي جمال شيئتنا محبين إلا فنزلت إليهم ونعمت وخفت بهم الملائكة واستغفرت لهم لا يتفرقوا. فقال للإسلام لله ولنا وذوشيتنا ورب الكعبة. فقال في رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي بعثنا بالحق نبيا واصطفاني برسالة نبيا ما ذكر خبرنا هذا فيه ما في الأرض وفيه تمام منشيتنا ومهمنا وفيه ما إلا برد اللهم ولا مغموم إلا وشف اللهم ولا طالب حاجة إلا وكسر الله حاجته. فقال عليه السلام والله وزنا وزنا وكذلك أشيتنا سعد الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على ما نجدك تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. وأقبل الرسول بالقضاء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ قال عليك السلام يا ولدي ويا صابر لي قد انطلق ودخل معه تحت الكساء. فما كانت إلا عذابا من ذنب ولد الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا عمار. فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال يا عمار إني أشم عندك راية طيبة كان راية جدي رسول الله. فقلت نعم إن جدك وفاك تحت الكساء. وجل حسين نعم الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختار الله وتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء. وقال صل على محمد وآل محمد. فقال عليك السلام يا ولدي وشاف أمتي قد انطلق فدخل معهما تحت الكساء. فأقبل عند ذلك الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. وقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبة كان راية رحيق من أمير رسول الله. فقلت نعم وما ولديك تحت الكساء. وأقبل علي والكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال عليك السلام يا أخي يا وسيم وخليفتي وصاحب الوعي قد انطلق فدخل تحت الكساء. ثم عاد نعم الكساء وقلت السلام عليك
فأجابته يا رسول الله أترانوا لي أن أكون معكم تحت القصاء؟ قال عليك السلام يا بنتي ويا موليتي قد لك ولكن تحت القصاء فلما كملنا جميعا تحت القصاء أخذ بي رسول الله بجف القصاء يومي بيدي اليمان السماء وقال لهم أين هؤلاء؟ قالوا بيتي الخاصية وهامتي لمعوا لمي دمعوا بي يولمي ما يولمهم ويأذن ما يأذنوا إلا رب لمن أربوا وصلبوا لمن ظلموا ودوا لمن آتاهم ومحب لمن أباهم إنهم مني آمنوا وجلوا صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك وعدوانك على عليهم وزمن الإسلام وطائرهم تكثيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الله والملائكة ويا سكان السماوات إني ما خلقت السماء مبينة ولا مضيئة ولا قمرا منيرا ولا شمس مضيئة ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت القصاء. وقال جبرائيل يا رب من تحت القصاء؟ فقال عز وجل ومعلوم بين روضي وبعد رسالة فاطمة أبوها وأبوالها وأبنوها. وقال إبراهيم يا رب يتذانوا لي نافذ الأرض نقول معهم ساجدا. وقال الله نعم تذكرك قلت إبراهيم وقال السلام عليك يا رسول الله. قال يبلغ الإسلام ويخطوك بالتأد والإكرام ويقول لك عزتي وجلالي إنما خلقت سماء مبنية ولا مزيدا ولا قمرا منيرا ولا شمس مضيئة ولا ملك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إذا لجلكم وفتكم وفزلوا لي أن أذكر معكم فهل تذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله عليك السلام يا أمين وإلهك إنه نعم قد انطلق ونزل جبرائيل وعن تحت القصاء